شباب، يوم جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أخيرا جيت المنطقة هذه اللي كنت بقول لكم عليها. شوفوا كيف والله منطقة صراحة حلوة، بس مو من هنا حلوة شوية. لما ندخل كمان نتعمق فيها. شوفوا انتوا ما عليكم من هذا البحر، الله اي يعني هذا، بس انت عليكم من اللي قدام الفيو منظر. شوف كيف هذا البرج وهناك يعني والله منظر حلو. شوف هنا كمان كيف. خلنا نصور بالجوال كمان، خليكم معايا نصور بالجوال. شوف كيف اصور بالجوال طبعا. بس خلصنا الجوال، حط ميوت وايش ونزل ستوري يا معلم. خلنا كنت باخذ صور بس خلاص مشيت. بصراحة يعني وسخ المنظر، بس قدام في منظر صراحة جيد. خلنا نصور كذا صورة ذكرى. اوكي يلا مشينا. نزل ستوري يا معلم يلا. صراحة هذه المنطقة يعني كل يوم نفسي اجيها كذا يا اخي، ديك شعور كذا جميل. بداية يوم، بداية صباح، بس طبعا صعب يعني. وكيف المنطقة حلوة. شو انتوا ما عليكم من هذه المنطقة اللي فيها وسخ شوية. امشي تلاقي منظر شوية. شكلهم يسووا ملعب تنس ولا ايش؟ والله يسووا ملعب تنس هنا يطلع خرافي. نشوف كيف المنظر بدأ يتعدل شوية شوية. شو ما ادري، ممكن لما اصور يعني يحسوني غريب كذا اصور اتكلم مع نفسي ولا اصور. كل الناس كذا طالع فيه ليش يعني؟ كانوا يقولوا لي ممنوع تصور ترى، يعني حرام التصوير يعني. ما ادري يعني مو كلهم يعني، نصهم يعني كذا ابو. ما ادري ايش اقول لكم، بس يعني ما ادري اذا ممنوع التصوير هو ولا ايش. هنا حاطين تصوير عادي، يعني مو حاطين ممنوع التصوير في هذه المنطقة يعني عشان انه يكون ممنوع. بس والله منطقة حلوة يا شباب، اخيرا جيت من هذه المنطقة. هذه لو تجيها قبل المغرب بدقايق كذا، قبل ما ادي المغرب بدقايق مع الغروب الشمس كذا، حتطلع فانتاستيك. كيف بالله وانا اتكلم انجليزي. شوف في واحد هناك يرقص باليه، شايفين لابس اخضر هناك، اعمل نفسي كأني ما صورته. مو يرقص باليه، يتدرب كاراتيه اتوقع. بس والله منطق يعني شباب، ما ادري ابى ايش ببطل كلمة شباب خلاص. ما بقول كل شيء شباب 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 شباب. ماني عارف شو ماسك على الكلمة دي. خلاص وصلنا. شايفين كيف بقلب الضارب الحين. بس والله المنطقة هذه جديدة. عطاس تصوير احترام. بس خلصت المنطقة هذه. اوكي شباب، عشان ما ادخل الفيلم وبحاول اصور. لا ما حصور، ممنوع تصوير في السينما. صورت في مسكونة. See you back. You see? I see a tower. The man in black. And the gunstealer. صراحة شباب الفيلم مربع. حد انصحكم لا احد يتفرج. اتس كام اون نايت اتوقع كذا اسمه، ما ادري. بس الفيلم صراحة يعني
ما يستاهل، ما يستاهل والله، مرة ما يستاهل. قصته غريبة وهبلة زبد من النهاية، مرة ما يستاهل يعني، ما انصح احد يتفرج. اوكي بدخل جوا، ما حدخل جوا بس كده وهنا عشان اخاف اروح لوحدي. يا لا مزمزح. فلة. يا شباب ايش دول، كل ما اصور يجي واحد يطالع فيا كذا ويتكلم ومدري. يا حبيبي ترى والله فلوق عادي، ماني عارف عندكم حرام التصوير ولا ايش؟ شوف مكتوب نو دوجز اون جراس. طيب عند كلب خلاص، انا اشوف كلب حقر فيه كذا اوريك. الله شوف كيف، شوفوا كيف الله، ولا كلب ولا زفت. معليش. الله يا عيال الله، اسمع لك من المنظر، شوف المنظر اللي قدامك، شوف المنظر اللي قدامك. الله، تيجي هنا كذا بس تتفرج المنظر طبعا ولا شيء ثاني، لا المنظر. شوف اتوقع كل يوم حيكون في مقطع، كل يوم ايش يعني، كل يوم حيكون في مقطع ان شاء الله ان شاء الله. كيف بحاول اثبت الستاند في الارض ما تنسى. Light them all, yeah, I'm burning it up. DPG, say you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking jealous while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44, she grabbing the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swing in my head. Trick, I'm talking, quick walk if you down with the sick. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shit your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you be relieving your stress. It's the one and only Eagle Double G. احس الستاند هذا بكلب، شكله بيشتري ستاند ثاني. شوف هذا هو الستاند طبعا اللي اصور فيه، يمدي يتطور هنا يعني يصير يعني اذا تبغى يعني، بس انا خليه كذا ما احتاج اصور زي بنيان خالد احطها كذا وامشي. يلا نسويه يلا نسويه بس. صدقته بايخة. مو بنيان خالد انا، بس الله يوفقه ويوفق كل اليوتيوبرين وهو يوفقني انا ان شاء الله يا رب. كل واحد لي نصيب في الدنيا هذه، اذا كنت موصل مليون ان شاء الله، واضح كله ده حلم طبعا يا شباب، ما هو حقيقة، وممكن يصير حقيقة ما تعرفه. طب معليش المقطع حق امس كان 20 دقيقة تقريبا، 20 دقيقة، خليني نقول 19 دقيقة. معليش اذا كان في مقطع زي كذا راح اقسمه جزئين، يعني بارت 1 بارت 2، جزء 1 جزء 2 زي كذا يعني عشان احسن. واسمع ثاني خالد هنا عنده مو عنده، هناك عنده الويلمارت، انا عندي هنا ويلماس مدري. اوكي هو ذا سوبر ماركت يعني، اجيب لكم معتاد وكل شيء موجود هنا ترى ما عليكم. وبس يلا خلاص كذا يومي خلص تقريبا الساعة 9 ولا الساعة 10 أو 9 ونص شيء زي كذا. طبعا يومي خلاص خلص يعني. بس يعني خلاص بعد الساعة 9 نرجع البيت وإيش ونقعد نتفرج أشياء اللي في رمضان، يعني حلقات في رمضان زي باب الحار ومسلسلات ثانية شباب البوم زي كذا وبس. وإذا ألعب سوني في الليل الساعة
12 زي كذا. وبس يا عيال، السلام عليكم.